السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. مع شرح كتاب البحر الرائق في الزهد والرقائق نتكلم اليوم عن أقسام الكلام. الكلام أقسامه أربعة. الكلام اللي بيخرج من لسانك أربعة أقسام. لابد أن يكون الكلام الذي يخرج عن اللسان أو من اللسان قسم من هذه الأربعة. قسم ضرر محض، كلام بيخرج كله حرام أو كله غلط بضرر، كله بيضر. وقسم نفع محض، كل كلام بيخرج نافع. وقسم فيه ضرر ومنفعة، شوية كده وشوية كده، زي ما ربنا سبحانه وتعالى قال خلطوا عملا صالحا وآخر سيئا. وقسم ليس فيه ضرر ولا منفعة، كلام كده فضول وخلاص، ليس فيه ضرر ولا منفعة. فأما الكلام الذي هو ضرر محض فلا بد من السكوت عنه تماما. إذا كنت مثلا دخلت في مجلس غيبة وأردت أن تتكلم في أعراض الناس، في الناس جماعة أصحابك جابوا لك سيرة واحد كده وبدأنا نتكلم في سيرة فلان، ده حرامي، ده نصاب، ده مش عارف إيه، ده ماشي مع فلانة، ده بيتكلم عن فلانة، ده بيسرق، ده بيعمل، وبدأنا نتكلم في هذا المجلس، اسكت تماما، فهذا ضرر محض. وأما القسم الذي فيه ضرر ومنفعة اسكت برضه، طالما فيه ضرر وفيه منفعة اسكت. ليه؟ لأن درء المفاسد مقدم على جلب المصالح. وأما ما لا منفعة فيه ولا ضرر، كلام مش نافع بيتكلموا بس كده، لا ضرر فيه ولا منفعة، فهذا فضول، اللي نشتغل به أو الاشتغال به مضيعة للوقت، وهو عين الخسران بعينه. فلا يبقى إلا القسم الرابع، فلا سقط، فقد سقط 3/4 الكلام وبقي ربع، وهذا الربع فيه خطر، إذ قد يمتزج بما فيه إثم من دقائق الرياء والتصنع وتزكية النفس امتزاجا يخفى دركه، فيكون الإنسان به مخاطرا. فالقسم الرابع اللي هو كلام ربما يدخل فيه رياء، وربما يدخل فيه العجب، وربما يدخل فيه النفاق وتزكية النفس، ان انت تحاول تحلي نفسك قدام الناس، فهذا نسكت عنه. ونخص بتفصيل الذكر ببعض آفات اللسان، هيتكلم بعد كده عن بعض الآفات بالتفصيل. في الدرس القادم نتكلم عن آفة أولى من آفات اللسان، ألا وهي الكلام فيما لا يعني، بيتكلم في حاجة ما تخصوش، فهذا خطر عظيم. يبقى أقسام الكلام الأربعة، القسم الأفضل فيها أن نتكلم في منفعة محض، نتكلم في اللي نافع فقط. أما الذي فيه ضرر فلا نتكلم فيه أبدا. وصلى الله على نبينا محمد وآله وسلم، وجزاكم الله خيرا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.